خد الكرواسان لفوق. ماشي. يلا لا تلتهوا، الكل هون متوتر، جاهزين بأي لحظة يعصبوا علينا. لا تلتهوا بسرعة. كل قصص الخانم نهال عم تطلع براسنا وهي مرتاحة. بلا هالحكي هلا، يلا شوفوا شغلكم. شكله عدنان بيك عصبي. لا، كتير هادي البيك بكل معنى الكلمة. مع الأيام رح تتعرف عليه أكتر. الشوفير القديم اسمه بشير؟ ليش قلعوا عدنان بيك؟ هو ما تقلع، راح برغبته. جمولة شوفي شغلك يا بنتي. طيب وليش راح؟ معقول الواحد يترك هيك شغل؟ عاش قصة حب كبيرة. ليش عم تطلعوا هيك؟ حتى الجريدة كتبت هالشي، بس احكي أنا بتتضايقوا مني. مو مهم أبدا، هالشي ما بيخصني. هذا رأيي. أنا بعتذر. يعطيك العافية. إذا كنت مشغول بعدين بجي. لا قلي شو في؟ كنت بدي أقول لك قبطان، أنا حابب أشتغل شي تاني إضافي. لا تفكر إني متضايقة من الشغل، ماني مزعوجة من التنظيف أبدا، بس عم يخلص شغلي من الصبح وبعدين أنا فاضي. وبيصير الوقت ما عم يمر، ما هيك؟ بالضبط. عم تتعب من التطليع بالأفق، وبعدين ما عم تعرف مين انت، والتفكير صار يتعبك أكتر وأكتر. في شغل كتير بالباخرة، خليني أفكر ولاقي لك شي يناسبك. شكرا. سعادتك مو عاجبتني أبدا يا بشير. آخذ برد شي؟ أنا عندي حساسية. ما عم تاخذ دواء؟ عم آخذ. لا تهمل حالك. لا يكلك فكر. بشكرك مرة تانية. يلا على شغلك. Mm-hmm.